Salam les bnat, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. راح نوريلكم la recette تاع la pâte تاع الرشتة. راهو قريب العيد ان شاء الله، وحنا لي زالجيريان مولفين بالطعام، رشتة، بركوكس، تريدة، كل واحد وعاداته، كل واحد وتقاليده. اللي سورتو اللي في الغربة ماشي سهل باش نلقاو الرشتة، ونضمن لكم البنات بلي سي اون غوسيت تري ريوسيت. انا ملي جيت لهنا وانا نديرها ونعاودها والحمد لله دائما تصدق لي. راح نخلي لكم على ليست دي انغريديون. Alors, on a besoin de la semoule extra fine, fécule de maïs ou la maïzena, une pincée de sel وشوية تاع الزيت باش من بعد نحلو الرشتة تاعنا كي تفور، والماء باش نلمو. فوالا كيما راكم تشوفوا البنات لهنا، انا هاد لا بواط نشري لا سمول اكسترا فين، سوا لو رونار سوا ساميا. انا جي با trouvé de différence entre les deux marques. نشري هذاك لو غران ساك تاع 5 كيلو ونحطهم في هاد لا بواط ترانسبارونت كيما راكم تشوفوا، نغلفها افيك لو فيلم اليمونتير ونقفلها بيان ونحطها في بلاصه ناشفه ماشي اوميد. سي ما فاصون دو كونسيرفي لا سمول. هنا راح نخدم ب 600 غرام دو سمول اكسترا فين وواحد 200 غرام دو مايزينا. جو نو سوي با سور بصح تحتاجوا كميه لاباس بها تاع لا مايزينا. راح نزيد لها اون بانسي سيل ونلمها بالماء، ما تتعجنش تتلم برك. سي بور سا قلت لكم اون فيت باش نديرو الرشطه سي اون ميثود تري فاسيل. انا ما نخدمش بلا فارين، ça veut dire ما نزيدش في العجينه تاعي لا فارين، نخدم غير بلا سمول اكسترا فين، ومن بعد كي نحلها نعاون روحي بزاف بلا مايزينا. هنا كيما راكم تشوفوا البنات اونتر بارونتيز كي تكونوا تخدموا يفون انلفي لي باك تاعكم بور نو با راماسي لي ميكروب اي تو. هنا راح نلمها غير بالماء كيما قلت لكم، ما نعجنوهاش. العجينه راكم تشوفوا مع الاخر ما لازم تكون لا طريه بزاف لا يابسه بزاف. لازم تكون جوست مليحه تقدروا تخدموا بها. vous pouvez la manipuler. Voilà, il faut la laisser reposer minimum 15 minutes. Entre une demi-heure et une heure de préférence. parce que قد ما خليتوها تريح قد ما تجيكم سهله للخدمه وقد ما تعطي لكم un bon résultat. لازم وبيان سور باش نديرو الرشته لازم تكون عندنا هاد لا ماشين تاع البقلاوه تاع الرشته تاع فوالا تاع لي بات. هاي لا بات تاعي بعد ما خليتها elle s'est bien reposée، خليتها واحد 1 heure. هنا كيما راكم تشوفوا راح نعاون روحي بزاف بلا مايزينا، هي اللي تخليها تنشف، هي اللي تخليها ما تلصقليش سورتو ما تتعجنش، وسورتو لي ديبيوتون تخدموا بزاف بلا مايزينا. هنا راح نبدا نقسم لاباط تاعي، نقسمها نحلها شويه بالحلال بلو غولو، ومن بعد نجوزها في لا ماشين باش ما تكسروش، و بور نو با فورسي لا ماشين تاعكم تجوزوها دابور في نيميرو 3 ومن بعد في نيميرو 6 ومن بعد في نيميرو 9 و à chaque fois vous saupoudrez la maïzena à chaque fois. كيما دوك نخليكم تشوفوا مع لي فوتو، نحلها شويه بالحلال نجوزها قلت لكم في لا ماشين نيميرو 3 ومن بعد نيميرو 6 ومن بعد نيميرو 9 et à chaque fois ديروا لا مايزينا. كي تجوزوها في النيميرو 9 يتم الاخراني باش تحطوها تنشف، ميتي ان طورشون بروبر
ديروا فوقو وسوبودغي لا مايزينا كامل في الطورشون، واشاك فوا كي تحلوها نيميرو 9 فرشوها فوق هذاك الطورشون، وبالك تحطوا وحده فوق وحده تلصق لكم اشاك فوا فو سوبودغي انكور لا مايزينا. وعلاش البنات نخدم بلا مايزينا ما نخدمش بلا فارين؟ باش ما تجيش ثقيله. لو كان تخدموا بالفارينه الرشته تاعكم راح تجي ثقيله. وسورتو كي طيبوها كي تحبوا تجمروها ما تجيش مليحه كشغل هذيك لا فارين ما تخليش الرشته تاعكم تشرب لا صوص. Je sais pas, ça va pas donner le même résultat qui met à la maïzena. Voilà. هنا شوفوا قبل ما نحطها اوب جو مي المايزينا، وما كان لا تخلوهم هكا دي حرابش هكا كبار بزاف. اشاك فوا انا نقطع باسكو جيتي توت سول، اشاك فوا نقطع ونعاون روحي كي نقطعهم. شوفوا اشاك فوا راني نبدل. البنات هنا كي كملت حليت العجينه تاعي ولا لا بارتي تاع العجينه تاعي في النيميرو 6، راني نجي مي ان طورشون بروبر كيما فهمتكم، درت فيه لا مايزينا، وهذيك اللي حليتها في نيميرو 6 راني نعاود نجوزها في نيميرو 9. انا لا ماشين تاعي فيها نيميرو 9، ابري جو سي با دوطخ ماشين تجوزوها في الرقيق كامل اللي عندكم. وشوفوا تحطوا وحده قدام وحده، وكي تجوا تحطوا وحده فوق وحده ديروا المايزينا باش ما تلصقش. وعلاش راني حطيتها هكا فوق طورشون؟ باش تنشف. دو بريفيرونس انا لهنا قدام هاد لو طورشون عندي لا فينيتر، حليت لا فينيتر باش تنشف لي بالخف. دو بريفيرونس تخلوها تنشف، بصح تاني ما تخلوهاش تنشف حتى تولي لكم كي الورقه، باسكو من بعد كي تجوزوها في الكوتي تاع لي بات راح ترتق، راح تتكسر، ما ماشي تتقطع. خلوها تنشف شويه برك. لي في جو ميكسكوز على لو بلان دو طرافاي تاعي، راهو معمر مايزينا وما قدرت لا نمسح لا ما نشمخش هذيك البلاصه. فوالا قلت حتى كي نكمل جو ميكسكوز. هنا كيما راكم تشوفوا البنات حطيت هذاك لو بول، وراح نبدا ديت هذيك لاباط اللي جوزتها في نيميرو 9 وخليتها تنشف. هاني بديت نديهم بالوحده ونجوزهم في الجهه تاع لي بات. كاين الجهه تاع لي بات، كاين جهه اللي تخرجهم رقاق وكاين جهه اللي تخرجهم خشان، كيما لي تاغلياتيل. نو انا نجوزها في الجهه اللي تخرجهم رقاق باش ما تلصقش. نعاود معليش ديروا لا مايزينا نشا فيكول دو مايس لازم ديروا باش ما ت... باش ما تلصق لكمش. بون انا هاد لو بول سيتي با une bonne astuce. J'ai ramené une petite assiette, c'était beaucoup mieux. وها والله هي البنات غير جات شابه بزاف، جات كما حنا نقولوا جات على حبه، ما جاتش معجنه، خرجت لي اكسترا. il faut juste suivre la méthode وتبعوا كيما قلت لكم. هذا ما كان. دوكا ندوزو نفوروها. لازم يكون عندكم كسكاس، اذا كان عندكم كسكاس مليح ما كان له ديروا الزيت، لا كان ما يلصقش. بصح اذا كان كيما تاعي دي فوا يلصق لي، انا نجوز عليه الزيت ونجوز تاني شويه تاع الزيت على الرشته تاعي باش ما تعجنليش وباش ما تلصقليش. وما لازمش تعجنوها بزاف بيدكم، خدموها غير هكا شويه وبالعقل.
وهنايا راح ندوز على الكسكاس تاعي. البنات كيفاش حنفوروها؟ لازم كي تحطوا القدره بلوتو كي تحطوا الكسكاس تاعكم فوق القدره، لازم الماء ديجا يكون يغلي، ماشي تحطوها وتسناو الماء يغلي، لا لا، يكون الماء يغلي. لا دوزيام دي شوز، لازم تحطوا دي بوتيت كونتيتي كيما راكم تشوفوا، بالك وتروحوا تعمروا الكسكاس حتى الفم، راهي رايحه تتعجن لكم، سيرتو سي فوزيت ديبيوتونت. انا هكذا ودرت شويه بزاف، بون انا موالفه، بصح كيما حنا نقولوا ديروا حفنه برك. لا تروازيام دي شوز، تفويره واحده زوج وحبسوا 2 3 مينوت ماكسيموم باش ما تتعجنش. هنا بريسك راني كملت كامل التفوار تاع الرشته تاعي، شوفوا كيفاش جاتني. جوست اكسترا خفيفه، لا كولور تاعها تبدلت ولات بزاف شابه. دو طون زون طون راني نوري لكم، تلقاو هذوك الكويرات مي ما تخافوهمش، سوا نحوهم سوا سيو حلوهم. هنا دوك نوري لكم زوج تفويرات واقيلا قعدوا لي الاخرين. شوفوا، نحيها سخونه، هنا لصقت لي شويه باسكو نسيت ما درتش الزيت. انا ها قدامكم، لازم قبل ما ديروا اشاك فوا قبل ما تفوروا سيو جوزو الزيت اذا كان عندكم كسكاس يلصق كيما تاعي. انا هاني نجوز في الزيت. ودوك راح نشوف، هو كانت عندي شويه هكاك وقسمتها على زوج. راني نوري لكم دوك، هادي نحطها تفور ومانيش راح نزرب باش تشوفوا باللي ما يطولش الفوار. هنا راني نسي نحلها نعاون روحي بهاد لا فورشات هادية باسكو سخونه، وسي يحلوها وهي سخونه معليش باش تتحلكم، باش ما يجوش فيها هذوك الكويرات، باسكو لا خليتوها تبرد سي فو لا ليسي غوفروادير سي بون يقعدوا فيها هذوك الكويرات وتجيكم معجنه كي طيبوها. هنا بالعقل بالعقل عاونوا روحتيكم بالزيت وسيو حلوها. تقدروا تصيبوا هكا شويه تتكور لكم، تعجن لكم شويه، معليش نحوها. شوفوا البنات، ابين كملت كانت فارت باسكو الماء كان يغلي، نحيتها يغوبولوط. هنا كي درت الزيت شوفوا ما لصقتش، وتعاودوا بنفس الطريقه، هي سخونه حلوها وخلاص، هذه هي وتكون الرشته تاعنا وجدت. بيان سور البنات، تحبوا تكونجليوها خلوها تبرد، ديروها في ساشي دو ان ساك دو كونجيلاسيون وحطوها في الكونجيلاتور تاعكم، بالك وبرك هكا تخلوها تنشف، غطوها افيك ان طورشون. جيسبر برك لا ميثود تاعي تكونوا فهمتوها، كو جو مي سوي بيان اكسبليكي. هاو لو ريزولتا فينال، رشته اكسترا. واش نقول لكم؟ صحه عيدكم وبصحتكم، نتلاقاو في لا فيديو الماضيه، سلام.